أبو القاسم الشابي، شاعر الخضراء وشاعر الأمل، شاعر تونسي في نفحات أندلسية، نادى بتحرير الشعر العربي من صورته التقليدية والانفتاح على الفكر والخيال وأشكال التعبير الجديدة، وكان شاعراً وجدانياً عميق الإحساس. توفي الشابي في 25 من عمره بعد صراع مع المرض. قال أبو القاسم الشابي: ألنهض وسر في سبيل الحياة، فمن نام لم تنتظره الحياة. خلقت طليقاً كطيف النسيم، وحراً كنور الضحى في سماه. تغردك الطير أين اندفعت، وتشدو بما شاء وحي الإله، وتمرح بين ورود الصباح، وتنعم بالنور أنى تراه، وتمشي كما شئت بين المروج، وتقطف ورد الربا في رباه. فما لك ترضى بذل القيود، وتحني لمن كبلوك الجباه، وتقنع بالعيش بين الكهوف، فأين النشيد وأين الأباه؟ أتخشى نشيد السماء الجميل؟ أترهب نور السماء في فضاه؟ ألنهض وسر في سبيل الحياة، فمن نام لم تنتظره الحياة. إلى النور فالنور عذب جميل، إلى النور فالنور ظل الإله.